النادر كزدغلي رئيس النقابة الأساسية للتاكسي الفردي. أهداف النقابة الأساسية للتاكسي الفردي هي النهوض بقطاع التاكسي الفردي اقتصاديا واجتماعيا وثقافيا. هذوما يتسموا التاكسي الوهمي، التاكسي العشوائي. هذوما تاكسيات كانوا سيارات أجرة تاكسي فردي، كانوا أصلا معناتها عندهم تراخيص، ومن بعد صاحب السيارة كفله الترخيص هذاك باع السيارة باش يجدد السيارة نتاعو. يجيو فما دخلاء على المهنة هذوما يشيلوا السيارات هذيك ويخليه اللون نتاعها أصفر، ومن بعد يخرج يخدم بها عبارة هي تاكسي، لكن هي في الأصل ماهيش تاكسي، هي تاكسي وهمية، تاكسي مدلسة. وساعات فما حتى شفنا معناتها حالات فما شكون حتى يدلسك الرقم البلدي، الرقم الفوقاني اللي يبدا موجود على السيارة، اللي هو معناتها نحن نقولوا ديما البلاكة، معناتها التونسي معروف يقول لك بلاكة موجودة فوقها. النمرو هذاك فما شكون حتى وصلوا دلسوه، يعملوا أرقام وهمية. مع ذلك فما تصدي من الأمن، فما تصدي من وزارة النقل، لكن باقي موجودة الظاهرة هذه، واحنا نددنا بها برشا، واللي هي الظاهرة هذه تهدد الأمن القومي وتهدد القطاع بصفة عامة. واحنا ديما نحن النقابه الاساسيه للتاكسي الفردي ديما نقولوا نحبوا الرخصه يا خويا مستحقها، نحبوا كي يخدم 15 و20 و25 سنه وتعب وعطاه عمره وعدى صيف وشتاء وربيع وخريف عداهم في الطرقات وعداهم في الكيس وهو يباشر فعلي للمهنه. احنا نحبوا هذاك اللي ياخذ الرخصه، ما نحبوش اللي ياخذ رخصه وهو ما خدمش. كيفاش يصير الاشكال هذا؟ انه فما ناس يمشي يعدي بيرمي دو بلاس، يعدي ومن بعد يدخل البطاقه المهنيه ويقعد يجدد في البطاقه المهنيه، لكن هو ماهوش ممارس فعلي للنشاط. علاش ماهوش ممارس فعلي للنشاط؟ على خاطر ينجم يكون خاطر هي خدمه صعيبه برشا، ينجم يكون ما عجبتوش، ينجم يكون الدخل نتاعها ما يرضيش، يعمل مشروع اخر ما يعملوش باسمه هو، يعملوا باسم احد الاقارب حاجه، ويقعد هو يجاري في المشروع هذاك، ومن بعد يوصل بعد 20 و25 و15 سنه يمشي يصب مطلب فيه رخصه وياخذ يتحصل على الرخصه عباره هو تاكسيستي وقاعد يبشر في المهنه. والمشكل اللي صاير انه في اللجان الاستشاريه معناتها كي يعملوا في الكوتا نتاع السنين تاع التراخيص ماهمش قاعدين يعملوا فيها بصفه دوريه، تقعد ساعات بثلاثه واربع سنين، وحتى كي تحل كوتا مثلا على 200 رخصه ولا 150 رخصه وساعات 100 رخصه تقعد بالعامين وثلاثه والناس تستنى. معناتها يصب مطلب يقعد عامين وثلاثه ويستنى، ومن بعد حتى كي يصبوا 1500 مطلب وبعد باش ياخذوا 100، ونجيو نشوفوا نلقاو عديد المطالب مرفوضه على خاطر فما ثغرات، خاطر فما من بعد في الفرس فما ثغرات في البيان نتاع الولايه اللي هم من المفروض البيان يكون واضح. لكن لهنا توجد معناتها عديد الاشكاليات، انه يصبوا عدد كبير نتاع مطالب ومن بعد يلقاو مطالب نتاعهم مترفضت على حاجات بسيطه. وفما اشكال اخر انه عندنا مثلا الامر 581 اللي ينظم اسناد التراخيص، من المفروض الامر هذا 581 يشمل 24 ولايه ويطبق على 24 ولايه. الاشكال اللي صاير انه كل ولايه كيفاش طريقه العمل اللي خدمت بها. مثلا نجيو ولايه مثلا اريانا، ايداع المطالب تم عن طريق مكتب الضبط. نجيو مثلا ولايه تونس ولا ولايه منوبه يقول لك ايداع المطالب عن طريق مركز البريد، تمشي تحط اوراقك في ماسو وتصبوا عن طريق مكتب البريد. انا شنو يضمني اللي الورقه هذيك باش توصل؟ شنو يضمني انا ورقي ما تضيعش في الفرز؟ هو يقول لك فما في الفتح نتاع فرز المطالب يقول لك عاون معناتها يقول لك عادل المنفذ هو اللي يشرف على فرز المطالب، لكن انا علاش ما نصبش في مقر الولايه بصفه آلية؟ علاش ما نصبش في مكتب الضبط؟ لهنا مثلا فما اشكال، فما عندنا الدخل السنوي، فما ولايات صبوا مثلا صبينا فيهم صبوا بالكيتونس نتاع الدخل السنوي، فما يقول لك لا، بعد ما صب يقول لك لا تصب الورقه الزرقاء الكيتونس الازرق. مثلا انه المطلب كي يتصب هو يقول لك سيتصب المطلب وفاه، ما عادش فما استكمال وثائق، هذا هي القانون شو يقول. لكن شوفوا تو مثلا ولايه منوبه في التاكسي الجماعي بالطبيعه احنا نقل عمومي غير منتظم، نمشيو بالامر 581 لسنه التراخيص يهم التاكسي فردي تاكسي جماعي اللواج والنقل الريفي. نشوفوا احنا في التاكسي الجماعي قالوا لهم مستكمل وثائق، وقتها نوضحوه اللي يبدا مثلا يخدم في وظيفه عموميه مستحيل قانونيا باش ينجم يتحصل على رخصه، خاطر علاش عنده السنر بي اس ويبدا ديكلاري امور واضحه ما ينجمش. اما شكون اللي يعمل الرخصه ياخذ رخصه نتاع تاكسي؟ هو اللي خذا البرمي دو بلاس وعمل البادج هذيك البطاقه المهنيه وقعد يجدد في الوثائق نتاعو ويصب في السي ان اس اس على اساس انه تاكسي، لكن هو في الواقع تلقاه مثلا عراف كما في القروان، عراف تحصل على رخصه، عراف قروان الكل تعرف اللي هو عراف السيد هذاك وما يخدمش على التاكسي وتحصل على رخصه. مثلا فما مكتباجي هو معروف معناتها هذوما ناس معروفين بالمهنه نتاعهم، مثلا فما مكتباجي هو معروف مكتباجي لكن الوثائق نتاعو تاكسي، لكن خذا رخصه خاطر الوثائق اللي عنده وثائق نتاع تاكسي، الباتين اللي عملها نتاع المكتبه هذيك مش عملها باسمه هو. هذاك علاش احنا طلبنا تنقيح الامر عدد 581 وعملنا عديد تحركات بخصوص ال 581 باش اضافه مطه ولا تنقيح انه تشريك مصالح الولايه في اثبات الممارسه الفعليه للنشاط والتفرغ الكلي للمهنه. خاطر كي تجي انت تعمل تحري
على السيد هذاك اسكو هو يخدم تاكسي ولا هي الرخصه هذيك لك السيد اللي قاعد يخدم تاكسي. لازم يا خويا هو يخدم 15 20 سنه ويتعب، هو اللي اولى يا خويا، مش الاخر ما خدمش حتى نهار وياخذ رخصه نتاع تاكسي بمجرد خاطر هو عنده وثيقه نتاع تاكسي. ديما الاشكال من شكون؟ الاشكال من سلطه الاشراف. نبدو نوضحوا حاجه، احنا مثلا باش نخرجوا مواطنين مع بعضنا، باش نخرجوا كلنا مع بعضنا، باش نخرجوا من المفروض وحقنا كمواطنين في النقل العمومي يلزمنا نلقاو الكار والمترو والترام. لكن للاسف الشديد انه في الاعوام الاخرانيه ولينا ما نلقاوش المترو، ما نلقاوش الترام، ما نلقاوش الكار. انا مثلا كنت نقرا قبل الثوره، كنت نمشي من الضاحيه الغربيه لوسط البلاد، نمشي نقرا، نمشي في الكار، والكار بالوقت، وحتى كي تعمل روتار درجين الكار. لكن للاسف تويك غياب تام للنقل العمومي منتظم. لهنا المواطن يلتجئ للتاكسي. احنا قداش من مواطن؟ مثلا نقولوا احنا مليون مواطن خارجين مع بعض، والتاكسيات قداش باش يكون العدد نتاعهم؟ 15000 14000 12000. ومع الاستحام المروري باش تاكسيات يقول لك انا ما نجمش نخرج نخدم وقت السيركيلاسيون، ونعرف هو المواطن العادي ما يحبش يخرج وقت السيركيلاسيون بكرهبته، يقول لك ناخذ تاكسي. شو يصير؟ نقص في التاكسيات. ومعاه فما اشكال كبير انه فما معناتها روتار كبير في اسناد التراخيص، ما فماش تراخيص جديده قاعده تتسند، وحتى كي تتسند بقله على الاخر. انه تو الاسناد مثلا اللي صاير المده هذه 500 رخصه وقريب يكمل الاسناد نتاعهم هما في الاصل نتاع 2019. لهنا الاشكال من شكون؟ الاشكال ماهوش من التاكسيس اللي قاعد يخدم، الاشكال انه سلطه الاشراف ما زربتش في الاسناد تاع التراخيص. فما رخص مسحوبه مثلا، فما ناس توفى مثلا والرخصه هذيك رجعت للولايه. علاش الرخصه هذيك كي ترجع للولايه ما نعاودوش نحن نضخوها بصفه اليه؟ مثلا تلموا 20 رخصه 30 رخصه، نهبطوا بلاغ وتصب الناس وتاخذ الرخصه هذيك وتخرج تخدم تعاود ترجع الكيس. علاش الرخص ترقد في القجر؟ علاش نحطوها في القجر احنا الرخصه هذيك اللي هي من المفروض تكون موجوده في الشارع الدول؟ توفى مولاها ربي يرحمه، والا صار اشكال انها تسحبت نعاودوا نضخوها من جديد. هو الامتناع عن تقديم الخدمه هو حاجه ممنوعه، بالطبيعه حاجه ممنوعه ما فيهاش حتى نقاش. لكن الاشكال شنو اللي قاعد يصير؟ انه برشا تاكسيات مثلا وقت الذروه ذيك وقت السيركيلاسيون يكلموا مثلا صديقه ويقول له جيني تزني كورسه من البلاصه الفلانيه للبلاصه الفلانيه، والا مثلا يكلموا قريبه وكذا. هو شنو يعمل؟ يولي يبجل قريبه هذاك اللي اتصل به، يعمر بطاقه الطريق نتاعو ويحط مكان الذي تقصده السياره مثلا المرسى، باش يمشي هو باش يهزو للمرسى، ولا باش يمشي هو يهزو مثلا من العوينه ولا البلاصه اللي باش يمشي له. لا هذاك يولي من حقه يقول هو راه مش في ثنيتي، ولا راني عندي كورسه ماشي لها بالتليفون، خاطر موجوده حتى في القانون. معناتها السياره مطلوبه عن طريق الهاتف. يعمر بشرط انه يعمر بطاقه الطريق نتاعو ويقوم بالاجراءات القانونيه نتاعو ويمشي له. الاشكال فما اخر مثلا برشا تاكسيات يقول لك انا سيركيلاسيون ما نجمش نخدم، يقول لك وقت السيركيلاسيون نروح. ونشوفوا فيها انه وقت السيركيلاسيون يقول لك انا نخدم بالخساره. فما دراسه عملها معهد الصحه والسلامه المهنيه انه 95% من التاكسيات يعانون من الم الظهر. لهنا هو معناتها قاعد يعطي من صحته. شو ولي يعمل؟ يقول لك انا باش نقعد انا نتعب برشا والخلاص نتاعي ضعيف على الاخر، خاطر نحن العداد نتاعنا عداد رجعي. هو في العالم الكل فما التعريفه نتاع الازدحام المروري، تعريف سيركيلاسيون. للاسف احنا ما عندناش تعريف سيركيلاسيون. معناها تاكسي كي يهز كورسه في سيركيلاسيون راهو خاسر 1000%، خاسر وخاسر وخاسر، خاسر في المال وخاسر في صحته. هذاك علاش هما يوليو ما يمشيوش يخدموا، ولا يحط الكهرباء قدام الدار ولا قدام مقهى ولا حاجه، يعمل لك البوز كافي هذيك نتاعو وبعد يرجع يخدم. المواطن من المفروض يكون متوفر له نقل عمومي منتظم، ومن المفروض يكون التاكسي ماخذ حقه والمواطن ماخذ حقه باش تصير عداله اجتماعيه ما بين الناس الكل. لان حتى كي نحكيو على المواطن مثلا هو ماخذ توا نحكيو على حاجه سهله على الاخر، انه المواطن ماخذ 3 زيادات 2023 و24 و25، وماخذ هذا في القطاع العام والخاص، وماخذ وعد انه في ميزانيه 2026 انه فما زياده في 2027 و2028 و2029. هذوما نحكيو على 6 زيادات. لكن التاكسي الفردي قاعد يخدم بالتعريفه نتاع 2022 اللي هو عباره ماهوش مواطن تونسي. معناها انت كي تخدم تخلص على 2026، هو قاعد 2025 و2026 هو قاعد يخلص على تعريف 2022، خاطر هو ما خذاش الزيادات نتاعو، خاطر التاكسي مظلوم في تونس، خاطر التاكسي يخدم بالخساره، خاطر الدوله تحب ديما يخليوه تاكسي يخدم برخيص باش يهزك النقص الفادح نتاع النقل العمومي منتظم. خاطر معناها بلغه اوضح نوضحوها اكثر، باش كي تبدا الكار مش متوفر ومش موجود الكار، المواطن يلقى تسوم التاكسي رخيص على الاخر وينجم ياخذ تاكسي. الابليكاسيون، الالتجاء للابليكاسيون، هي الابليكاسيون حاجه باهيه. احنا في العالم الكل موجوده تطبيقه، لكن احنا في تونس التطبيق التو لا تقنت، وقدمنا عديد المطالب لسلطه الاشراف انه طلبنا تقنين التطبيقات وتحديد تعريفها، خاطر مش معقول كل تطبيق تجي تخدم تعريفه تعمل تعريفه وحدها. احنا في دوله فما قانون، من المفروض نحترموا القانون، من المفروض الدوله هي اللي تسهر على تنظيم النقل العمومي المنتظم والغير منتظم. احنا نشوفوا انه
سلطة الإشراف ديما وعود وتسويف الأكثر والأقل. أنتم أي مواطن سمع أنه سيد وزير النقل قال في مجلس النواب من عام ناول وقالوا باش تقنن التطبيقات، لكن تو ما شفنا حتى شيء فعلي. لأن الإشكال باش يكون من سلطة الإشراف، خاطر هي كان قنت التطبيقات وعملت للسوم مع تحديد تعريف للتطبيقات، راهو التطبيقة هذيك تخدم بصفة قانونية وبسوم معقول وبسوم يكون معناتها في متناول الجميع، في متناول التاكسي وفي متناول الحريف. لك النقابة أول حاجة راهي ديما أي خطر تشوفه داهم على القطاع راهي تعلم سلطة الإشراف وترسل سلطة الإشراف وتقول هاو الخطر وين وهاو شنو الحلول وشنو اللي يلزم نعملوه. احنا راسلنا وزارة النقل وجلسنا مع وزارة النقل وحكينا فيه الموضوع هذا. بالنسبة لسوم الكورسة التطبيقة اللي تحكي عليها انت، التطبيقة هذيك مشيت ما عادش موجودة في تونس، اللي سوام غالية برشا واللي سوام، وذيك التطبيقة هذيك عبارة بطريقة غير مباشرة شرع لها السيد وزير النقل السابق، وقت اللي هو مشى للتلفزة الوطنية في أخبار 8 ويحكي عن النقل الذكي ويقول أنا جيت في النقل الذكي، وهو معناتها بطريقة غير مباشرة يلمح للتطبيقة هذيك. هو في الوقت هذاك وزارة النقل راهي ما عملتش حتى تشريع، ما عملتش حتى نص قانوني للتطبيق هذيك. كيفاش وزارة النقل تعمل إشهار عبارة للتطبيق بطريقة غير مباشرة تقول احنا نشجعوا على النقل الذكي، وأنا جيت في النقل الذكي في أخبار 8 في التلفزة الوطنية. شنو صار انه برشا مواطنين ولاو يطلبوا في التطبيق هذيك والتاكسيات ولات تتعامل مع التطبيق هذيك، ودخلنا في فوضى. دخلنا في فوضى انه ولات اسوام ما عادش يمشيو بالتاكسيمات، ما عادش يمشيو بالعداد، ولات انه ولات التطبيق هذيك تعمل فيه اسوام وحدها، اسوام غاليه برشا، صحيح غاليه برشا، لا تساعد لا الحريف ولا تساعد التاكسي، وماهوش معقول. وقلنا هذا راهو استغلال، وهذا راه ما نشجعوش عليه. ورغم ذاك الدوله تصدت لها التطبيقة هذه وتسكرت ما عادش موجود. تو فما تطبيقات يخدموا بسوام ديما تلقى مثلا 3 دينارات 4 دينارات على الكونتور، هذه حاجة طبيعية. هو باش يجيك التاكسي هذاك فما كيلومتراج باش يمشي في الفارغ، حاجة طبيعية باش يكون فما بريزون شارج زايد على سوم العداد. 2003 دينارات هو بيدو الحريف يقول لك انا ما نحبش نخرج للشارع ونقعد نستنى في تاكسي، نحب تاكسي يجيني قدام الدار ويوصلني. يقول لك انا مثلا نحب نكمل خدمه نلقى تاكسي قدام الدار. هذا كونفور كيش يبدا زايد 2000 و3000 و4000 مش حاجه كبيره، وهذا راهو موجود من قبل ما تجي التطبيقات. كان عندنا لالو تاكسي، وكان لالو تاكسي ديما يكون سوم الكونتور مع 5000 4000 6000 7000 ساعات توصل حتى 10 دينار. كي يبدا تاكسي جاي من بعيد باش يحط لك العداد هذاك يبدا يمركب باش ساعات يوصل 10 دينارات، وحاجه طبيعيه. وهي راهي بالنسبة للفايدة منها التطبيقات والتاكسي والهاتف، راهو الفايدة منها انها تقرب التاكسي للحريف. على خاطر حريف يقول لك مثلا في ليل في بلاصه واحد يقول لك انا ما يساعدنيش نخرج نقعد نستنى البر، ونعرفوا الناس الكل اللي فما خطر في الليل، فما برشا مواطنين يتعرضوا للبركجات يتعرضوا للمشاكل، يقول لك نقعد انا في الدار ونعدي تاكسي يجيني باب الدار. هذيك المكسره تاكسي مكسره بلاش بلار بلاش شباك بلاش فيتيس، فيتيس محطوطه فيه تورنيفيس، شباك ما يتحلش، ما يتسكرش، باب مطبق. هذاك راه ماهوش تاكسي قانوني، هذيك راهي ماهيش تاكسي، هذيك التاكسي العشوائيه. خاطر التاكسي القانوني يعدي فيزيت تكنيك كل عام، وكل عام يعدي فيزيت تكنيك يوصل هو هذاك حتى تبدا الكهرباء مسخه شوي ويطيحوه في الفيزيت. الفيزيت تكنيك راهو كي يعديها التاكسي راهو من اصعب ما فما، عباره باش يعدي امتحان، يشوفوا كل شيء. وزاره النقل تعدي معناتها بتبيع الفيزيتا تتبع وزارة النقل، وبالنسبة للفيزيت تكنيك راهو يشوفوا السيارة يفليوها من مجاميع، كل شيء يشوفوه ويثبتوه للي تكون السيارة هذيك مؤهلة باش تنقل مواطنين. حاجة هذوكم سيارات عشوائية على أساس أنه تاكسيات، لكن هم ماهمش تاكسيات. وبالنسبة لسواق التاكسي الفردي باش تقول لي انت مثلا ما يقدم ليش سيرفيس باهي، بالنسبه للتاكسيستي الصحيح راهو يخدم ويحترم مهنته ويقدم لك سيرفيس باهي ويخدم على روحه، خاطر هذيك خدمته وهذيك المكسب نتاعو ويحترم خدمته. لكن فما الاخرين الدخلاء التاكسيات العشوائيه هذوكم هما اللي تصدر منهم ديما المشاكل الكبيره، وتوصل حتى فما بركجات فما سرقه فما حاجات، ومن بعد نجيو نشوفوا نلقاوهم انهم هذوكم دخلاء على المهنه وماهمش تاكسيستي، وماهمش تاكسيستي صحاح. وزارة النقل ووزارة الداخلية هي اللي تصدى لهم، ماهيش خدمتنا احنا باش نتصدى احنا نعلموا وزارة النقل نقدموا لها مثلا من صور نكتبوا معناتها نبعثوا مكتوب قولوا راهو فما تفشي للنقل العمومي غير منتظم بدون تراخيص، معناتها فما تفشي ظاهرة التاكسي العشوائي وراهي يضر النقل العمومي الغير منتظم خاطر هما ماهمش اصحاب تراخيص، ونوضحوا كل شيء ونقولوا وين موجودين. لكن وزارة النقل فما اوقات تجاوب فما اوقات ما تجاوبش، فما اوقات يقول لك مثلا ما عندهمش عدد كافي من عوان المراقبة باش ينجموا يقوموا بالمراقبة الكافية.
وكما نعرفوا نشوفوا في برشا بلايص معناتها نشوفوا حتى كستافات هذيك تلقاها تهز بال50 وبال60 واحد وبدون احترام حتى للبشر، معناتها هو كبشر من المفروض نحترموه، هما هذوك ما يحترموش حتى كبشر، تلقاه حاط له كرسي بلاستيك يبدا قاعد عليه وتبدا العباد معبيه، ومع هذاك يوصل لا قدر الله في حادث في حاجه تصير الكارثه الكبيره. انه شفنا حتى في سيدي حسين مثلا وقلنا راهو راسلنا وزاره النقل قلنا لهم راهو هذا النقل العشوائي راهو موجود، يعملوا حتى السيارات كما تاكسي جماعي صغيره ما هي بدون ترخيص. اللي وصل في يوم من الايام هذاك وقف قدام الكار نتاع وزاره النقل وقالوا هبط لي المواطنين باش نهزوا مان، عباره عملوا براكاج، واحنا نددنا ونبهنا منه الشيء هذا، لكن ما فماش تجاوب كبير من وزاره النقل. وزاره النقل نحسوها احنا ديما التركيز الكبير على سائق سياره الاجره تاكسي فردي، ديما المراقبه الكبيره على سائق سياره الاجره تاكسي فردي، ساعات يوصل حتى يلزولوا بالمحاضر يوصلوا حتى ل 400 500 دينار، فما محضر يعملوه له ورقه يسالوا عليها يقول لك الورقه كذا بطاقه طريق، يقول له مثلا راني ما نعرفهاش وانا ما عنديش، وهو تلقاه مثلا اللي يسوق في الكرب ما يعرفهاش لكن هي موجوده مثلا في الكوفر، والا صاحب السياره نزلها من السياره ونسى ما رجعهاش، على كلمه ما نعرفهاش يخلفوه ب 300 دينار، وكي يهزها من بعد ويقول راني نسيتها يولي 70 دينار، وساعات يهزها ويقولوا له لا انت ما نسيتهاش انت جبتها جديد، وهي لا فيها لا تاريخ صلاحيه لا فيها تاريخ معناتها لا نهايه لا بدايه، ورقه عاديه على الاخر. انه كي تبدا سياره ظاهر انه لهنا يلزم المواطن يولي يحاول هو يجتهد شوي باش يثبت، كي تشوف سياره عمرها ظاهر اكثر من 20 سنه راهي ماهيش تاكسي، عمرها اكثر من 20 سنه راهي ماهيش تاكسي صحيحه، راهي ذيك تاكسي وهمي. باهي هذه حاجه. اثنين، كي تشوف البلاكه تبدا مكسره، الرقم البلدي يبدا مكسر من فوقك، البلاكه هذيك الراكبه تبدا مكسره ومعموله بسكوتش وتبدا الارقام مش واضحه، هذيك راهي ماهيش تاكسي صحيح، والا تلقاه مثلا ما فماش البلاكه هذيك ويقف عليك وين ماشي كذا نهزك، هذيك راهي مش تاكسي صحيح، ولا تلقاه ما عندوش كونتور، هذاك مش تاكسي صحيح، هذيك تاكسي وهمي. ولهنا نداء لوزارة الداخلية ونداء لوزارة النقل انهم يكثفوا المراقبة على السيارات العشوائية هذه، ومش يعتمدوا انه مثلا يجيو في نقاط معينة باب سعدون باب عليوة باب حر وشارع الحبيب بورقيب، لا يخرجوا شوية فما برشا بلايص يدوروا فيهم السيارات العشوائية هذوما وبعدد كبيرة يخرجوا شوية وتو يلقاهم موجودين ويتصدوا لهم. التعريفة نتاع الدراجات النارية اغلى من التعريفة نتاع التاكسي، ونعرفوهم ونعرفوا الاسهم اللي يخدموا بهم. انت كي باش تطلع على الموتور هذيك راه الموتور هذاك مش باش يهزك بالسوم تاع التاكسي، بالعكس باش يهزك اغلى مره ومرتين وساعات توصل 3 مرات. لكن شنو هو الحاجه اللي تساعد؟ انه المواطن تساعده في حاجه واحده، يقول لك هاكا اسرع على خاطر السيركيلاسيون كذا، يقول لك هاكا اسرع بالموتور ولي نطلع معاه ونمشي معاه. هو شنية من باب سعدون الباب مثلا من باب سعدون الباب الخضر يهزوا ب 7000 ب 8000 ب 6000 ب 10000، لكن تاكسي ما تتكلفش حتى شيء 2000 فرنك باش تطلع، لكن هو يتلزي يطلع في الموتور هذاك خاطر يقول لك اسرع. لكن بالطبيعه هو ما يعرفش اللي هو معرض روحه للخطر، وصارت بركاجات وصارت مشاكل، وفما هذوكم فيهم ناس مطالبين للعداله، فيهم ناس ريشيرشي، لكن كيف نشوفوا انه وزاره النقل ووزاره الداخليه ماهيش قاعده تصدى لهم. وقدام وزاره الداخليه قدام وزاره السياحه هما ناس ما عندهمش تراخيص، هذو قدام وزاره السياحه وفي شارع الحبيب بورقيبه وفي المنقله نتاع الحبيب بورقيبه وفي باب عليوه وقدام الامن وقدام المرور وما يتصدوا لهمش. علاش؟ الله اعلم. شنو السبب اللي يخليهم ما يطبقوش عليهم القانون؟ الله اعلم. اللي هو فما قانون يطبق على الناس الكل، يطبق على التاكسي ويطبق على الموتور ويطبق على الكهرباء ويطبق على الناس الكل. هو حتى المترجل اللي يحرق ضوء المفروض يطبق عليه القانون، خاطر يحرق ضوء هذاك يمثل خطر على روحه وعلى باقي مستعملي الطريق. لكن شوفوا انه فما معامله كبيره تصير تطبيق قانون بدرجه كبيره على التاكسي. طلع الموتور هذاك يعرض حياته للخطر، وينجم يعرض يعني ينجم يعرض روحه حتى المسائله، ينجم يكون هذاك حامل مخدرات. وصارت انه التاكسي موتور هذاك تشد في العوانه واكثر من موتور معناتها تشدوا انهم حاملين المخدرات. وشنو يصير كي يبدا معاه حريف وهم في بالوش ويطلع معاه بالطبيعه يولي عباره شريك، هو ينجم يلقى روحه في مسائله قانونيه وهو ما عنده حتى دخل. بالنسبه للمواطن يلزم يتوفر له النقل العمومي المنتظم اللي هو كار ومترو وتران بدرجه اولى هذه، ومن بعد تتوفر له التاكسي الفردي بالعدد الكافي. ما المفروض التاكسي الفردي ياخذ تعريفه محترمه باش ينجم يخدم بها، باش ينجم كي يهز كورس يلقى روحه خالص، باش ينجم يخدم في الازدحام المروري ويلقى حقه. هذاك علاش وقت كي يلقى هو تاكسي حقه والمواطن يلقى حقه في النقل العمومي المنتظم والنقل العمومي غير المنتظم، تولي تتعدل الكفه بين الطرفين. أزمة قانون، خاطر القانون نختموا به قانون عدد 33 مؤرخ في أفريل 2004، للأسف عمره 22 سنة تويكا ما تنقحش، ما فما حتى أي تغيير،
ما فماش تنقيح للقانون هذا اللي هو من المفروض كل 5 سنين تتبدل الدنيا، كل 5 سنين يتنقح. للاسف الشديد انه القانون عدد 33 ما صارش تنقيح نتاعو لمده اكثر من 20 سنه. بطبيعتنا راهو ديما نأطروا منظورين، ديما نأطروا سائق تاكسي، وديما نقولوا له حاول انك تتحلى بالسلوك الحسن، وحاول انك توسع بالك، وحاول ما تعملش انفعال وما تعملش ردة فعل. هذه حاجه طبيعيه. بالنسبه اللي تحكي عليه انه يكون سروال مقطع، راهو مستحيل يكون تاكسي سروال مقطع. هذه باش نبداو واضحين. هذوما قلنا راهم الدخلاء، راهو تاكسي يوميا قاعد يتعرض للمراقبه على الطرقات، راهو يوميا يتراقب بالمره وبالمرتين وبالثلاث. كيفاش هو يخدم بسروال الجين مقطع راهو يدي تبدا هكا الشعر صغيره متقطع، راهو يتعاقب عليه، راهو هذاك يلزم يكون هندام لائق. ريت الا كان هو باش يتعدى بهندام غير لائق راهو يخدم ساعه ساعه ونص ويتشد، راه خاطر التاكسي نهار كيما قدام الدوريات. وقلنا راهو فما مراقبه كبيره على سواق التاكسي الفردي. اليوم مثلا ساق انه يخدم في برشا سوايع، يخدم بال 14 وال 15 ساعه ماهوش غلط، وهذا اللي يخلف ضرر كبيره لنا وكقطاع مهمش برشا، وخلينا ان نحسوا معناتها بنوعا ما بالحجره من وزاره النقل، على خاطر نوصلوا احنا نخدموا بتعريفه من 2022 وقت اللي القطاع العام والخاص تزيدوا 3 مرات بعد 2022 وتعطيه وعود ب3 زياده القدام، واحنا مازلنا نخدموا بالتعريفه نتاع 2022. لهنا ماهوش عادل هذا. احنا زاد عنا عائلات وعنا صغار ونشيلوا كيفنا كيف المواطن. اللي غلي على المواطن غلي علي انا. اما كي تغلى الحاجه المواطن تتزادوا الشهريه نتاعو، اما انا ما تتزادش الاجره نتاعي، نقعد نخدم بنفس التعريف هذاك. فماش حاجه، ما فما حتى حاجه من 2022 ونتحدى حد يجيب حاجه انه من 2022 ما زادتش. كان قطاع التاكسي الفردي، كان نقل عمومي غير منتظم، هو الوحيد اللي قاعد يخدم بالتعريف نتاع 2022. لكن قلنا اهم المطالب انه تعديل التعريف باش ينجم التاكسيست هذاك على الاقل كي يخدم يلقى حقه. للاسف الشديد التاكسي اليوم قاعد يخدم بالخساره. 95% من التاكسيات حسب دراسه عملتها وزاره الصحه، المعهد الصحه والسلامه المهنيه، 95% من التاكسيات مرضى بظهوراتهم، يعانون من الام الظهر. راهو نحكيو على 95% من التاكسيات مرضى بظهرهم. راهو ظهر الانسان، معناتها اذا كان الانسان 95% منهم مرضى بظهرهم معناها راهو خطر كبير على الاخر. راهو عدد كبير من التاكسيات راهم قاعدين يمرضوا بامراض كبيره وهم ما همش عارفين على رواحهم. هذا اكتشفوها في الدراسه. عدد كبير تاع التاكسيات قاعدين يموتوا وهم في عمر 35 ولا 40 سنه. والوعود وكهو، عملنا وقفات احتجاجيه، عملنا مراسلات، عملنا تحركات، عملنا اضراب 19 ماء اللي هو بنسبه نجاح بنسبه 97%. ما فماش تاكسيات، خاطر التاكسيات كلها رافضه ان تخدم بالخسار. وعدون وقالوا لنا راهو فما زياده وباش معناتها نعملوا دراسه ونشوفوا ونشاركوا وزاره التجاره ومن بعد باش تاخذ حقوقهم. لكن اليوم من هذا ما ريناش حتى تجاوب فعلي. من 2024 واحنا طالبوا بزياده وما فما حد شيء. اكثر من 90% من التاكسيات كلهم جدد واعمارهم ديما تتراوح ما بين من 0 يوم الى 10 سنوات. الاغلب نتاعهم تلقاهم اكثر تاكسي تلقاهم عمر 10 سنين، والكلهم كراهب باهين وكراهب محترمين. الكمبيانه نتاع الكهرباء تو الكهرباء نمشيو فيهم اقل كهرباء 60 مليون سوم. معناتها احنا الكهرباء متوفره، الكهرباء كراهب باهي، وكيما قلت لك معناتها الكهرباء راهي تعدي فازيتا وتبدا في الكيس موجوده سياره محترمه بالكدا بالكدا. لكن للاسف راهو السيارات اللي ماهيش معناتها ماهيش باهيه والكاليتي نتاعهم خايبه راهم هذوكم السيارات العشوائيه. هذيك اللي كانت تاكسي ومن بعد خرجت من التاكسي وشراها دخيل ولا يخدم بها على اساس انها تاكسي، اللي هي التاكسي الوهميه هذيك. راهي التاكسي الوهميه راهي تمثل عليه خطر. راهو صارت بركاجات وصارت سرقات وصارت مشاكل كبيره، وحتى كي تبيع له حاجه تمشي، حتى كي ينسى حاجه في التاكسي تمشي عليه وما ترجعلوش. هذيك من التاكسي الوهمي. احنا مثلا يتصل بنا حريف يطلع في التاكسي، يتصل بنا قدم لنا نداء نهبطوه على الصفحه نتاعنا واحد ويرجعوا تبش. وعديد النقابات الكلهم اي حريف ينسى حاجه في تاكسي، كل تاكسي يمشي يوصلها للنقابه، ومن بعد النقابه توصلها معناتها يجي الحريف هذاك اللي نساها ويتحصل على نتاعو. لكن هذوما التاكسيات العشوائيه بالعكس يعملوا في بركاجات ويعملوا في سرقه ويعملوا ساعات. فما شكون مشى معناتها تطلع معاه باسبورات واجنبي معاه باسبورات ومعاه وثائق وهرب بيه، وهرب له بحقيبه فيها مبلغ بالي. وبدينا نلوجوا واحد ومشكور الامن اتصدى له ومن بعد لقاوه اللي هو تاكسي وهمي مش صاحب ترخيص. لكن ديما في نظر التونسي انه السفره هذيك معناها تاكسي، لا. وذي علاش احنا طلبنا من وزاره النقل انه اللون الاصفر يقعد كان للتاكسي، انه السياره هذيك كي تخرج من الخدمه ترجع للون الاصلي نتاعها، خاطر هي في الاصل قبل ما تدخل التاكسي كانت بيضه، كانت حمراء، كانت زرقاء، عندها الوان. قلنا ترجع للالوان هذيك، لكن وزاره النقل ما فماش حتى تجاوب. عشوائيه. هو ذاك تلقاه يا اما الرقم البلدي هذاك اللي مركبه تلقاه رقم مدلس، والا تلقاه مش مركب البلاكه هذيك، مش مركب الرقم هذاك ويقف لك ويهزك على اساس انه تاكسي.
احنا كقطاع يمسونا القطاع نتاعنا، وكمواطنين يقلقوا المواطنين خاطر يمثلوا خطر على المواطن. يعلموا فينا ويبعثونا تصاور مثلا، وما تفهم يعلمونا يبعثونا تصاور، وبالطبيعة احنا وقت عندنا اجراءات ناخذوها. الإصلاح يلزم وزارة النقل تعمل مراجعة للقانون عدد 33 وتنقيحه باش يولي يتلائم مع الوضع الحالي اللي هو خاطر عمره أكثر من 20 سنة، ويلزم تقنين التطبيقات بالطبيعة من وزارة النقل، ويلزم تعديل التعريفة وتكون تعديل التعريفة بصفة آلية من وزارة النقل باش يولي التاكسي هذاك يخدم في إطار قانوني منظم، ويولي يخدم معناتها بصفة معناتها يلقى حقه، مثلا تعريفة يلقى فيها حقه، كي يلقى حقه يولي يخدم. هو التونسي بصفة عامة كي يبدا يخدم باقل من الاجر نتاعو يولي يقول لك ما نخدمش، يقول لك نقعد في الدار وما نخدمش ويبطل الخدمه. احنا بالطبيعه ما نحبوش القطاع هذا يندثر. القطاع هذا فما برشا من التاكسيات، معناتها برشا من السواق تاكسي الفردي زاولوا المهنه هذه، يقول لك انا ما تخلصنيش ويمشي يخدم في خدمه اخرى، وعدد كبير منهم. هذا المشكل ماهوش من المواطن وماهوش من التاكسي، المشكل من سلطه الاشراف. هي اللي يلزمها تكون الفيصل وهي تكون الحكم باش ترضي الطرفين. تجي ترضي الطرفين، ترضي المواطن وترضي التاكسي، تشد العصا الوسط كما يقول واحد، تخليك تخدم تعريفه متدنية على الاخر. هل يعقل تاكسي يخلص في 3 ملايين و4 ملايين اسيرونس في العام؟ سائق سيارة الأجرة تاكسي فردي الأجير يصب على روحه معناتها سي ان اس اس الضمان الاجتماعي يصب على روحه وحده. واغلب التاكسيات اكثر من 90% من التاكسيات كلهم ماهمش خالصين مع السي ان اس اس. علاش؟ خاطر مش خالط باش يخلص. هنا كي نعملوا مراجعة لطريقة احتساب العداد وتولي فما تعريف سيركيلاسيون، لهنا راهو التاكسي كي باش يولي يمشي في السيركيلاسيون باش يلقى حقه، راهو باش يولي يهزك في السيركيلاسيون وهو فرحان. ما يهزكش في السيركيلاسيون وهو تعب ويحس في روحه اللي هو يهزك بالخسارة وخسارة كبيرة. خاطر انت كي تجي باش تشري حاجة من اي حاجة، معناتها باش تشري حاجة وتلقاها باش تشريها ما عنده السيد هذاك باقل من التكلفة صحيحة، مثلا باش تشريها ما عنده بالخسارة. حتى كي باش يبيعها لك خاطر مفروض عليه انه يبيعها لك هو فوق من قلبه، يبيعها لك هو متقلق على الاخر وماهوش راضي. هذاك علاش هو التاكسي في السيركيلاسيون قدم السيرفيس وهو يبدا هكا مش عاجبه ويبدا متقلق خاطر يقدم في سيرفيس لكن ياخذ في اجره اقل من حقه. لا راهي تكميليه، الابليكاسيون راهي تكميليه مش حاجه ضروريه. راهي الابليكاسيون فما برشا مواطنين يحب على الابليكاسيون هذيك كي تتقنن وتعمل لها تعريفه معينه، تو وقتها تولي الابليكاسيون تولي منظمه وتولي حتى المواطن عنده الحريه كان باش ياخذ بالابليكاسيون ولا كان باش ياخذ تاكسي عادي. لهنا ديما كيف نحملوا المسؤوليه لوزاره النقل، يلزمها تعمل مراجعه، يلزمها تقنن التطبيقات، يلزمها تحط القانون عدد 33 وتخدم عليه وتعمل مراجعه. راهو نخدم قانون عمره 20 سنه، راه مش معقول، راه ما يجيش، راه فما تطبيقات والدنيا كلها تطورت. كان قطاع النقل العمومي غير منتظم خلوه بالقانون هذاك. سائق التاكسي توا ماهوش محمي في تونس نترحموا على زميلنا مروان الكظامي اللي توفى عنده 4 أيام في ولاية القيروان، اللي توفى وهو الشهيد الخبزة، توفى وهو يخدم في ولاية القيروان. ما فماش راهي معناتها بلايص في الليل تخدم مثلا باش يسهروا فيها ولا حاجة. في ولاية القيروان في الليل مثلا فما كان الناس اللي تمشي للسبيطار وإلا لك القضية الاستعجالية. مروان مثلا من التاكسيات اللي يقعدوا يخدموا بالليل ساعة متأخرة في الليل باش يقعد ساعات بالنص ساعة والساعة باش يهز كورس. هز كورس للأسف الشديد إنه لقى توفى. قال اعتداء عليه على ايش؟ على مبلغ ما يسوى حد شيء، 40 ولا 50 دينار ما تعمل حد شيء، تقتل على طرف فلوس. وذاك علاش ديما نطلب من وزارة النقل انه تقنين استعمال كاميرا المراقبة، وانه الامتناع عن نقل الحريف ما يلزموش يكون موجود في الليل، خاطر فما اوقات تشوفوا الحريف هذاك تعرف اللي هو بحكم الممارسة تعرف اللي هو يمثل خطر عليك وتعرف اللي هو مجرم. كان انت ما تهزوش هذاك يعملوا لك مخالفة امتناع عن نقل الحريف ب 150 دينار وتتفك وراقك وتتهرسل ويصير فيك ما يصير. تولي تهزه وكي تهزه تلقى روحك ساعة لساعة معرض للقتل. ومش كان مروان الكظامي يتوفى، حتى عم خميس الله يرحمه توفى في شيرة سيدي حسين وحبوا يدفنوه، معناتها كان ما تصدلهمش الامن وقاموا هم قاعدين يدفنوا فيه. وعديد الجرائم وعديد البركاجات، برشا بركاجات تصير للتاكسيات. علاش؟ خاطر ما فماش ردع للمخالفين هذوك، فماش ردع، معناتها ردع بالكيفية اللازمة، وما فماش تجاوب من سلطة الاشراف. خاطر كان جات فما كاميرا مراقبة تركب في التاكسي هو المجرم هذاك يولي يخاف.